بشرفك، بشرفك دوسي على الدقمه، دوس على الدقمه، ايش خسران؟ هسه لا هي بفلوس. شباب، شلونكم؟ شلونكم؟ شلون صحتكم يابا؟ اليوم رجعنا لكم بعد التاخير واحنا اسفين. هذا حمودي. يوم. ما علي، ما علي، ما علي، بس. يوم يا بيع بس. لبن. ما علي. اليوم راح نبيع لبن. شوف والله شو راح يصير. الصايم راح يفطر. يا اللي يجي ياكل، صايم راح افطر يم احمد اليوم سوالف. صايمين والله صايم. يوم راح ابيع لبن. هاي دار يشوف فيديو، ان شاء الله فيديو حجيبكم بالفيديو شنو هو؟ like واشتراك. اشتراك بالفيديو اهم. يلا. امي جلستنا اللبن، مين اجيب اللبن؟ ما مين اجيب؟ هذا ابو اللبن. حبيبي حبيبي، ليش ما احكي لي ليش؟ بل بألف ابا، هو بالسودا 500 دينار لبن، شنو انت بألف؟ ودي. لا، هواية. شنو هواية؟ هواية مال شعب؟ وطن. حبيبي اجي عدل شنو؟ بسم الله، بسم الله، بسم الله. مخبى مخبى قدام. لبن لبن ليش؟ يعني لبن ولا؟ بل تريد؟ ايه. لا، بيش شنو هواي بيش شنو؟ ما شوف كفت. يا لبن ولا؟ احكي لي. بل. لبن بيش؟ شنو بلف؟ هو 500 دينار بالسوق، هذا بلف هو 500 دينار، هو شنو؟ هو اللبن. من ناس غالي علي. حبيبي يا روح هو حبيبي، هو لبن، لبن بلف، شنو انت قاعد على راسي بلف؟ دلودي شو انا اشوف حسين. قول. هلا عفي اللبن مالي، اللبن عفي، ليش دقيقة نشربه؟ قاعد تبيع لبن فاسد، قاعد والله قاعد تبيع لبن فاسد بالعالم، هاي عالم لحمود، امشي وراي يلا. يوم ابو لبن سيحط وما ابي اي مجال. وين عمي؟ اللبن هذا مالك فاسد، قاعد تبيعه بالناس، شنو هو؟ بس عاد قل لي شنو هو؟ مو بليف، عوف مال بليف. إيه، هذا لبن مالك فاسد، هو هذا. شنو انت قاعد تقول انت؟ هذا لبن مالك فاسد، شنو انت فاسد؟ لبن مالك فاسد. اوفر اوفر. اوفر يا لبن مالك فاسد. لك عليك لك.